السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يحميكم ويحمينا ويسعدكم ويسعدنا. ورجعت لكم حلقة جديدة إنه شلون نسوي خبز الأسمر. هذا الخبز الأسمر هو عبارة عن طحين، هو يعني مع خالته وكل شيء جواته، مو أبيض، هذا خبز أسمر. شايفين شلون؟ يعني اسمه unbleached whole wheat flour. whole wheat flour يعني هذا القمح، طحين القمح أسمر. شايفين شلون؟ هذا القمح كله يعني بقشرته كله. فهذا جانا رسائل كثير انه نساوي لكم اياه، لانه صعب يصير، لانه هذا الطحين بياخذ مي كثير وبيعجن ويعني ما بينفوش منيح. فحاولت كذا طريقه وجربت كذا طريقه لحتى جربت هالطريقه ونجحت الحمد لله. فحنقول لكم اياها بالوزن، يعني بالجرامات، كلها بالجرامات حنقول لكم اياها وحده وحده. فانا عندي هلا الطحين 500 جرام، احفظوها، 500 جرام طحين قمح. شايفين شلون؟ معه بيجي 360 جرام مي، معه بيجي معلقة ونص صغار ملح يعني 10 جرام، وبيجي معهم معلقة كبيرة زيت زيتون يعني 12 جرام من زيت زيتون. وهلا عندكم خيارين، يا تجيبوا الخميرة السريعة حبوبية بتجي معلقة صغيرة يعني حوالي 5 جرام، او انا هي ساويتها على ايدي، هي الخميره ساويتها على ايدي. شو هي عباره عن اسمها ساور دو ستارتر، يعني انا ساويتها هي على ايدي وساويتها مثل الخميره. يعني شلون هي عباره عن تبدوا فيها بمعلقتين طحين مع معلقه وشويه مي، تخلطوها مع بعضها وتغطوها بتركوها بحراره الغرفه. ثاني يوم بتروحوا او بتجوا ثاني يوم بتجوا بتحطوا لها كمان معلقتين طحين ومعلقه مي وبتحركوها بتغطوها. ثالث يوم هيك، رابع يوم هيك لاسبوعين. بتتموا بتطعموها، واذا كثير زاد عنكم بتقيموا منها شوي على جنب ما بدكم اياه، او بتستخدموه لحتى تستخدموا يعني تساووا وحده ثانيه. انا عندي صار عده كاسات مثل هي مشان ما كبهم وبطعميهم كل يوم كل يوم لاسبوعين. متى ما نفشت لحالها خلال 4-5 ساعات بعد ما بطعموها معناتها هي تفعلت وصارت جيده جدا. فبتطعموها بتحطوها بالبراد مغطيه بشويه نايلون يعني، وكل اسبوع بتطعموها وامتى ما بدكم تستخدموها. مثل الخميره تبع الخبز هي اللي بتشتروها من السوق، بس هي انتم بتسووها ببيتكم ولا طعمه جيده جدا، طعمتها ممتازه. فهي شايفين شلون انا طعميتها هي وجاهزه، صار اكثر من 3 اسابيع عندي عم طعميها. فهلا بدنا من هي 70 جرام، يا بدكم من هي 70 جرام هي الستارتر، او الحبوب يلي بتشتروها من السوق بدكم منها مثل ما قلت لكم 5 جرام يعني معلقه صغيره. هلا شو حنساوي؟ هلا من نضيف الزيت والخميره للميات. بدي 70 جرام ماشي حالها. نضيف لهم الزيتات، وهون نضيف الملحات. هلا ما بدي آلي، انا حساويها بايدي. شلون؟ بخلطهم كلهم مع بعض السوائل مع الناشف، وبعدين كل ربع ساعة نص ساعة شو بسوي؟ بالايدي بشوية مي وبقلبها للعجينة. كل نص ساعة بساوي هيك شي 4-5 مرات بإيدين مبلولة شوية مشان ما تلزق على إيدي. هي بدها تكون العجينة مبلولة، لأنه هذا بغب مي كتير. بدنا نخبيها لتاني يوم. يعني هلا أنا عم ساوي بالليل لتاني يوم بعد 8 ساعات ل 12 ساعة لحتى أقدر أساوي فيها الخبز بالفرن بكرة. فهلا هي عجنتها بالليل مشان أقدر أساوي فيها الخبز بكرة. فهلا بخلط الملحات، بسم الله الرحمن الرحيم، كت الميات عليها، بحرك بإيدي، ما بدي آلة، هي بس هيك تحريك بالإيد كل شوي شوي نقلبها على بعضها بإيدينا بعد ما نبلهم شوية مي. هلا بتمك عم ساوي هيك لحتى تنخلط كلها مع بعضها. هلا بدنا نشمر ونعجنها شوي بإيدنا، بعدين بغطيها وكل شي نص ساعة بقلبها على حالها 4-5 مرات ما قلت لكم، أكثر أو أقل شوي. هي لحالها هيك بتصير منيحة وبتنفش. بنغطيها بعدين لتاني يوم يعني 8 ساعات ل 12 ساعة. شايفين شو صارت؟
انتشت شيء. هلا نضيفها للمعلقة. وبشمر شوي بالايدي طبعا. شايف مثل ما بليت ايديكم ما بتنشف، ما بتلزق على ايديكم. شايفين شلون خلصت؟ ما احلاها. هلا هي بغطيها وبرجع لها بعد شي ربع ساعة نص ساعة بعد ما بالايدي بالمي، وبقلبها على بعضها. برجيكم سهلة كتير، بدكم تدعونا عليها. يلا حطوها بمكان دافئ، مو مكان بارد، مكان دافئ. هلا نص ساعة بالايدنا بشوية مي ونقلبها على حالها. هلا نغطيها ونرد ونرجع لها بعد نص ساعة ثانية. بنساوي هيك كم مرة، شي 4-5 مرات. بعدين بنغطيها ونتركها لتاني يوم. بكرة الصبح إن شاء الله نرجع ونرجيكم صرنا نساوي الخبز بالفرن. يلا تصبحوا على خير. لا تنسوا 4-5 مرات قبل ما تروحوا تناموا. صباح الخير. رجعنا لكم هلا الصبح مشان نشوف شو صار بالعجينة. اللهم صل على النبي. شوف شلون فرشت ومدت ونفشت. هلا شو بنساوي؟ هلا بنحط شوية طحين على الطاولة. أنا بالوقت هذا محمي الفرن على 500 وحاطط حجر بيتزا جواته أو صينية تبع الفرن بالمقلوب. تكون هي العجينة لزجة يعني مشان تم طرية. بنقلبها على حالها بالطحين مشان نقدر نحملها نتعامل معها. هلا بدي اقسمها 8 تغرفة، فبدي زينها. بسم الله الرحمن الرحيم. طلعت 950 جرام. 950 جرام نقسمها 8 تغرفة، نقسمها نصين وبنزينها من رد. هي 460 نقسمها 4. هي 240 نقسمها 2. هي 2. هي 2. هي 2. بنساويهم طابات عشان يسهل علينا فردهم. هلا كل واحد بنحط عليها شوية طحين وبنفردها بالشوبك لحوالي بين 6 ل 8 انش قطر. يعني احسبوهن انتو ب2.5، يعني حوالي 15 سنتي، اقل اكتر معلش. فبنبدأ بواحد. بالوقت هذا مثل لكم الفرن حامي على 500 فرنهايت، يعني اعلى شيء عندكم. والحجر بيتزا موجود جوا او صينيا بالمقلوب. زمر وجاهز هذا ان شاء الله خير. هلا بناخذ واحد وبنفرده.
بنساوي لنا 2 على حسب قديش حجر البيتزا قديش قده، بنساوي لنا 2 بنحطهم بعدين على ورق فرن، بعدين بنحطهم على حجر البيتزا. هلا هي واحد، شايفين شلون بنحطه على الجنب. بنساوي واحد تاني. بدكم طحين لأنه هذا عجينة هي شوية مبلولة. حاولوا جهدكم يكون مدور. حاجة هلا ونفضه شوي من الطحين. هاي الورق قولوا بسم الله. هاي هيك 2 إن شاء الله يفردوا يا رب. هلا بنحطهم بالفرن ل5 دقايق. بتشوفون طبعا الحجر بيتزا جوا شاعل الفرن. هلا مغطيه ل5 دقايق. طلعناهم من الفرن. هلا بغطيهم حتى يتموا طرايا بين ما اساوي غيرهم. حطيت 2 تانيات هلا شي 5 دقايق. مو مبين معكم. هلا بفتح شوية. شو نفشوا. اللهم صل على النبي. دقيقة تانية معناتها هاي كمان على التجربة. بدنا نعلي الرف للفواني مشان يمشوا ياخدوا الحرارة. شايفين شلون نفشوا ما أحلاهم. ونغطيهم عشان ما يشفروا بعد 10 دقايق. نستخدمهم إن شاء الله. نحط آخر واحد. خلاصة الحكي بالفرن هاد تبعي الكهرباء على 500 أعلى درجة. حطيته على الفرن الفوقاني على حجر البيتزا. نتيجة ممتازة. 5 دقايق مثل ما شايفين خلصوا. طلعت من تغرفة. خليناهم يبردوا شوية. هلا بنورجيكم واحد. بسم الله الرحمن الرحيم. حاطهم على المنشفة مشان يتموا رطبين. شوف ما أحلاه. اللهم صل على النبي. هاي واحد تاني كمان. شوفوا اللهم صل على النبي. عم يفرد ما أحلاه. إن شاء الله تعجبكم هالحلقة وتدعونا. وهي خبز أسمر رائع. ريحة بتاخذ عال. هلا حنطلع نحط فيه المسبحة وزيت الزعتر واللبنة والزيتون والجبنة وما إلى ذلك. لا تنسونا من الشير واللايك والسبسكرايب والدعاء. اللي عنده سؤال يبعث لي على اليوتيوب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هاي حطينا فيها جبنة وسيخناها بالمايكرويف. اللهم صل على النبي. بهالخبزات الحلوين الظراف التازة. وهي قتة وهي خيار جبناهن من مزرعة. الله يديم نعمة. قولوا امين. ان شاء الله يعجبكم. تدعونا. ما شاء الله ما شاء الله. صلوا على النبي. صلوا على النبي.